وحدة عقلاتي تنا تنا وايدي 13 هوية. ايه وينك؟ ردع؟ بيكتبوها سوريين مو سوريون، يا مثقف يا فهيم يا فينيقي. أنا مريم شيخو من الشام. هلا أني سورية يمكن يلين قلبك. وإذا بتجي لإلي بده إياها هي الحبسة. خليه يتربى، خليه يعرف إن الله حق. صرت ببيروت. لا ماشي الحال، كل شيء منيح، ايه الحمد لله. وقت اللي فتت على الحارة في شي راح مني، مثل كأنه حدا ماسك سكينة خشنة ويقشط لي جلدي طبقة ورا طبقة. حاسة روحي ضايعة. حاسة جاسم.